على اليوتيوب تكتب الشاعر ابو يعقوب حتطلع لك قصائد جميلة وحلوه، فرجاء يعني نشكركم هذه القصائد. تفضل. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهنئ صاحب العصر والزمان ومراجعنا الكرام وشيعة أمير المؤمنين بهذه المناسبة الكريمة وهي يوم الولاية. نريد مشاركتكم رحمة الله والديكم. الليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة، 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 الليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة. افرحوا بالغدير الليلة يا أحباب، تنصيب الولي اللي اسمه داحي الباب، صلوا على النبي بذكرى من ينجاب، صلوا على النبي بذكرى من ينجاب، للجنة اللي يحبه باكر رفعه. الليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة، الليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة. حيدر يا موالي دوم ما ينساك، بالشدة يجيك ودوم يتعناك، حيدر يا موالي دوم ما ينساك، بالشدة يجيك ودوم يتعناك، يحضرك بالقيامة وهو يتلقاك، منكر من يجيك يرده ويدفعه. كلها مجتمعة، ليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة. أكبر عيد إن اليوم والليلة، واجب حيدر الكرار نشيله، أكبر عيد إن اليوم والليلة، واجب حيدر الكرار نشيله، لو راد العمر بالهون نطيله، لو راد العمر بالهون نطيله، وعلى دربه مشينا ودوم نتبعه. ليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة، ليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة. غدير اليوم هلت والله انواره، عمر من الله صار وزت اغداره، غدير اليوم هلت والله انواره، عمر من الله صار ونزلت اغداره، دمع من الفرح بالعين يتجاره، دمع من الفرح بالعين يتجاره، ربك نصبه وياه ترى يخلعه. ليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة، ليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة. عمت عين النكر فضلك يا ابو الحسنين، يا فارس بطل يلي حميت الدين، عمت عين النكر فضلك يا ابو الحسنين، يا فارس بطل يلي حميت الدين، تظل رمز العدالة وانت نور العين، يا مولاي انت الباطل تقلعه. الليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة، الليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة. عيد اليوم عدنا واشرف الاعياد، عسى كل يوم للشيعة يجي وينعاد، عيد اليوم عدنا واشرف الاعياد، عسى كل يوم للشيعة يجي وينعاد، نجدد بيه عهدنا وصاحب الانجاد، ويزداد اليحب منزله ورفعه. ليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة، ليلة بعيد حيدر كلها مجتمعة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بيوم اللي صار حيدر كعبة طلقت بيه، بيوم اللي صار حيدر كعبة طلقت بيه، اسم حيدر علينا يلوق بس عليه، اسم حيدر علينا يلوق بس عليه، ابو الحسنين امام اللي يطلبه يلبيه، ابو الحسنين امام اللي يطلبه يلبيه. ها اخوتي ها، ها اخوتي ها، اسمك يا حيدر نفخر بي، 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 اسمك يا علي بساقي العرش موجود، يا عنوان الكرامة والمجد والجود. اسمك يا علي بساق العرش موجود، بعنوان الكرامة والمجد والجود، خبر كامل صحيح مصدق ومعهود. اخوتها اخوتها، حيدر بالمحشر يحمينا، حيدر بالمحشر يحمينا، حيدر بالمحشر يحمينا، حيدر بالمحشر. حايط بيت ربك انطر الكرار، حايط بيت ربك انطر الكرار، هذا اللي وصلنا وشاعت الاخبار. حايط بيت ربك انطر الكرار، هذا اللي وصلنا وشاعت الاخبار. انفتح ركن الجدار وشعت الانوار، انفتح ركن الجدار وشعت الانوار. ها خوتها ها خوتها، والكعبة تخيل كاروكه، والكعبة تخيل كاروكه، والكعبة تخيل كاروكه، والكعبة تخيل. السلام الله عليكم. حيدر واقف بباب الجنان يشوف، حيدر واقف بباب الجنان يشوف، اللي يواليه يقتلنا ويتركه يعوف. حيدر واقف بباب الجنان يشوف، اللي يواليه يختم له ويتركه يعوف. وبالحي الوهابي مبين ومعروف، وبالحي الوهابي مبين ومعروف، وبالنار مخلد ندريها، بالنار مخلد ندريها، بالنار مخلد ندريها، بالنار مخلد. حبيبي ان شاء الله. ابو يعقوب تعيد اذا ما يكون زين. سمعوا السيد بالله وتعيد العدل. ان شاء الله. حيدر واقف بباب الجنان يشوف، حيدر واقف بباب الجنان يشوف، اللي يواليه يختم له ويتركه يعوف، اللي يواليه يختم له ويتركه يعوف. وابو الحي الوهابي مبين ومعروف، وابو الحي الوهابي مبين ومعروف. اخوتها اخوتها، والنار مخلد ندريها، بالنار مخلد ندريها، بالنار مخلد. عشق نسبك يا حيدر واحنا بالاصلاب، عشق نسبك يا حيدر واحنا بالاصلاب، يا ملقب امير وانت لي في الغاب. الشيعة تصيح باكر وين داح الباب، الشيعة تصيح باكر وين داح الباب. ها اخوتها ها اخوتها، تنتظرك انت تنجيها، تنتظرك انت تنجيها، تنتظرك انت تنجيها. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. احسنت.